بسم الله والصلاة على رسول الله. أهلا بكم في مطبخكم. اليوم راح نديرو بيتزا carrée تاع les fast-food. اول حاجة نبداو ب la sauce تاعنا. هنا نحتاج 2 كيلو تاع طوماطيش، هذه طويلة تجينا بيتزا تاعنا بنينه. نسحقو فلفل كحل، ملح، زعتره، الرند وسنينات توم. باش تجينا la sauce تاعنا كيما تاع المحلات، هنا نحكمو هذيك الطوماطيش تاعنا، نقطعوها ونخلوها بقشرها، نديروها في كوكوطه، نغلقوا عليها مع فنجان تاع الماء ونخلوها طيب. بعد ما طابت لنا واحد 5 دقائق، نميكسيوها bien بال bras حتى تولي lisse. Voilà، شوفوا كيفاش رحيناها ولات هايلة. نرجعوها فوق النار ونخليوها تشرب كاع هذاك الماء تاعها. بعد ما طابت لنا على نار هادية، شوفوا ولات هايلة ثقيله. نزيدو لها هذيك الزعتره والرند وفلفل الكحل والملح وهذوك السنين تاع الثوم رابيناهم. نخلوها طيب يا ربي واحد 5 دقائق على نار هادية ونطفيو عليها. دوكا نخدمو la pâte تاعنا. هنا درت كيلو تاع فرينه، زدت له مغرف ونص تاع حليب بودره، مغرف ونص تاع سكر، مغرف ونص تاع خميره الخبز، مغرف قهوة تاع ملح ونص كاس تاع زيت. نخلطو كلش ونبدا نزيد لها في الماء دافي غير بشوية حتى تنطم لي العجينة. هكذا تجينا la pâte، ما تكون جارية ما تكون يابسة، تجينا تلاصق شوية في الايدي. نغطيوها ونخلوها تختمر. Voilà، بعد ما اختمرت لي la pâte هاي دوبلات لي، نحطها de côté. دوك نحتاج الى كمية لا باس بها من fromage râpé. حنا حبيبه تاع فلفل مقطعه شرائح، شوية تاع زيتون، هنا شوية تاع زعتر طلقنا بنا هايلة، والبلاطو مدهون بالزيت. انا هذه الكمية تاع la pâte تاعي قسمتها en deux، درت زوج في نص متر نص متر، alors ça fait درت لي متر complet تاع بيتزا. هنا بلاطيت النص وخليته يعاود يختمر. Voilà، هاي خمرت لي. دوك نثقبها كاع بالفرشيطه، ما نخلي حتى بلاصة. بعد ما بردت لي la sauce، دوك نديرها مباشرة على هذيك la pâte، نمشيها كاع. شوفوا اللون تاعها جا هايل. نديرو لها décor simple، حبيبات زيتون هنا خضر ولا كحل كيما تحبي، وشرائح من الفلفل او الطرشي. نزيد عليها شوية زعتر، وهذا الزعتر شحال يرجعنا البيتزا ذوق هايل. ونزيد عليها كمية لا باس بها من ال fromage râpé وندخلوها للكوشه. نفس الشيء مع السنيوه الزوجة كيما راهو ظاهر. وكي نخرجوها من الكوشة نعاودو نديرو فوقها شوية fromage râpé هي وسخونه هكذاك. شوفوا la pâte تاعنا جات ما شاء الله خفيفة وبكميه وافرة، احسن من المحلات. نتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم. بألف صحة، سلام.